وما يخفى على الله وما يخفى على الله من شيء في الأرض من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم.